بالنسبه للانيماسيون كما قلنا راه فيها مجموعه من سكون دي زيفي. غنبداو باباريسيون. خلاص كما تعودنا ان قلنا كل تمرين او كل تمرين معين كنعطيكم الريزلتا فينال، كنعطيكم النتيجه هي الاول، كتشوفوا شنو غيوقع، ومن بعد عاد غنخدم معكم الطريقه ديال تنفيذ هذا التمرين. غنمشيو للديابوراما باش نعرفوا اكزاكتومون اشنو درنا. كنعيد نشير اننا خدامين على لونغلي انيماسيون. اونغلي انيماسيون، هاد لانيماسيون قلنا كاين عندي بليزيور افي. دونك هنا غادي نخدم بليفي الاول اللي هو اباريسيون، فوالا اللي كنرمز ليه بالنجمه كتكون بهاد اللون. دونك التمرين ديالي غيكون على هاد الشكل. قلنا اباريسيون هي عمليه ظهور او لا كيفيه اظهار شكل معين المره الاولى. الا لاحظتوا معايا الديابوراما ديالي او شاشه العرض ديالي كتكون فيد، كتكون خاويه بيضاء، ماشي بيضاء على حساب لاغيير بلان اللي حدرت انا، ولكن كتكون فارغه ما فيهاش لي دوني، ما فيهاش ليكزارسيس او ما فيهاش الدروس. اول ما كنلاحظوا معايا كنبغي ندخل الاشكال ديالي او التمرين ديالي، اشنو كندير؟ كنضغطوا على لاطوش. انا كنوريكم لاطوش الاسهل يمكن لكم ديرها، اما كنستعمل لا سوري بيان سور، او لا كتكون بطريقه اوتوماتيك، او لا بما ان مثلا بالنسبه واحد يلا غادي يخدم هذا النوع من زيكزارسيس، من الاحسن تخدموا الكلافيي ولي توش دي كلافي احسن واضمن. دونك هنا بور لونسي او لا ديماري او لا ديكلونشي هاد لانيماسيون لي في، اشنو كندير؟ كنضغطوا على لا توش اونطري. فوالا دابا ما طلعش بالينا والو. عفوا تدخلينا. نعم استاذ. واش كيبان؟ نعم الصوره واضحه تماما. لا صافي مزيان دابا، مزيان شكرا. مزيان شكرا. لا مرجو عدم تفعيل الميكرو. شكرا. دونك قلنا الشاشه كتكون عندنا في الاول شاشه فارغه، ما نقولش بيضاء، انما فارغه، لان تقدر تكون درت واحد لاغيير بلون. دونك كتكون فارغه. قلنا بوغ ديماري لونسي او بيان ديكلونشي هاد لانيماسيون، هي خاصيه اظهار لشكل معين، كنضغطوا على لا توش اونطري. فوالا حطوا معايا لي كونترول، انا غندير فرض محروس مثلا ولا تمرين معين. الا بغيت يظهر لي عندي اجزاء اخرى في التمرين، لاحظوا معايا الشكل، كتبوا معايا هنا لان هادشي اللي غادي نصيبو. بان الاول يظهر ولكن يجي من الاعلى. ثاني ما كيكونش اكزارسيس نيميرو 1 كيجيني من لا بارتي غوش. اكزارسيس اشنو كندير انا دابا؟ كنضغط فقط على لا توش اونطري دو كلافي. هادشي اللي كندير، انني كنضغط على لا توش اونطري. شوف غيمشي من الوسط، وهذا غيمشي من الجهه اليمنى. دابا غنشوفوا الطريقه كيفاش غنعاودها مره اخرى باش تركزوا معايا. اول كيجي من الاعلى، نضغط على اونطري. المره الثانيه كتجيني من جهه اليسار، بيان. اشنو غنبقى هنا؟
باش غيمكن لي نطبق هاد ليكزارسيس انا شنو غندير؟ هاد التمرين عندي ديجا واجد، لان العمليه ديال لانسيرسيون دابا كنظن انها وضحناها مزيان. نمشي لانسيرسيون كنختار لي فورم لي بغيت. دابا باش نركزوا على الهدف او لوبجيكتيف ديال هاد الورشه اللي هي كيفيه تفعيل التمارين، ماشي كيفيه كتابه تمرين معين، وانما كيفيه تفعيله. لان الكتابه كنظن انها غتكون ابسط شيء، انما التفعيل هو اللي خاصو شرح. دونك شنو غندير هنا؟ التمرين ديجا واجد عندي، مي كتبه فقط بحال كاتبو في ورقه. الا لاحظتوا الفرق ما بين التمرين اللي درت لكم، اللي درت به ديمونستراسيون في الاول فاش درنا الديابوغراما، كتلاحظوا ان الاشكال اللي عندي كانت الشاشه فارغه ومن بعد عاد ظهروا عندي. دابا في هذا التمرين الاشكال عندي كليكس محطوطين. دابا اشنو غندير انا؟ غنبدا نخدم على اساس انهم غيختفيو في واحد اللحظه معينه، والوقت اللي غنبغيه انايا نظهرهم غنظهرهم. مفهوم؟ دونك لاحظوا معايا هنا ليكزارسيس اللي درنا به الديمونستراسيون هو هذا، وليكزارسيس اللي خدام عليه انا اللي ليكزارسيس اللي وريته لكم ديمونستراسيون هو هذا، وليكزارسيس اللي غنطبقوه اللي غنخدموا عليه هو اللي عندي في لاغيا بلون مختلفه. باش غنديروا هذه العمليه غنسيليكسيوني كليكي على كونترول، غنبدا بكونترول هو الاول، غنسيليكسيوني كونترول كليكي عليه، غنمشيو للانيماسيون. لاحظوا معنا خدمنا باكوي، خدمنا بانسيرسيون، دابا كدور على انيماسيون. كليكي على انيماسيون في الجروب انيماسيون. فوالا هيا لابيرسيو، هادو كلهم مسؤولين على عمليه ظهور او لا اظهار اشكال معينه. يمكن لي نختار ما بين اي شكل بغيتو. مثلا غنحاول ما نتقيدش انا اصلا بليفي اللي درت لكم به الديمونستراسيون. ناخذ هذا مثلا انه اون فوا غادي غيدخل بشكل روتاسيون، غيدير واحد دوران. شو فوالا نفس الشيء بالنسبه اكزرسيس. كنا غنمشي لانيماسيون، لو جروب دانيماسيون كليكي. لاحظوا ما غنخرجش من هاد الاشكال اللي عندي هنا اللي هما باللون الاخضر. هذا علاش درت لكم، الا لاحظتوا معايا في لي زوبجيكتيف، علاش درت حطيت اباريسيون، حطيت قدامها النجمه واللون ديالها. دونك غادا ندير مثلا غنختار نختاروا بحال الشكل مثلا اللي عندي في ليكزارسيس اللي وريتكم او اللي في الديابوراما الاولى. غناخذ هذه اونطري فيسك. لاحظوا معايا طلعت من الاسفل. دابا الا بغيت انا نقول لها لا ما غتجينيش من الاسفل، انما غتجيني من اليمين او اليسار. كنمشيو لهنا اوبسيون ديفي، وهي عندي هاد لي فلاش à partir du bas, gauche, haut, à droite مثلا. لاحظوا تجي من اليمين او لا تجي من الفوق، او لا نعتمد انا على تجي من à partir de la gauche. نفس العمليه غنطبقها على exercice numéro 2. غناخذ مثلا هاد ليفي معايا،
سيليكسيوني اي فورم او لا اي شكل بغيت ندير ليه هاد الانيماسيون، خصني ضروري نسيليكسيوني نكليكي عليه ومن بعد كنمشي للانيماسيون وكنختار الشكل اللي بغيت. بيان سور غتقولي هنا ما نعرفش الطريقه لابيرسو او الطريقه كيفاش غيبان لي في الديابوراما. غنقول لك فقط جرب، غتختار الشكل الاول ما عجبنيش الطريقه غادي نختار الشكل الثاني، ما عجبنيش غنعاود الشكل الثالث، وغادي انت غنقتنع بليفي اللي بغيت. فوالا دونك غنشوفوا النتيجه النهائيه كيفاش غادي تظهر. لاحظتوا معايا هنا ليكرون كتولي خاويه فيد، لان شنو قلنا هنا لانيماسيون ديال الاظهار كتختفي حتى الوقت اللي كنعيط ليها او الوقت اللي كنكليكي على بادون كنابوي كنضغط على لا توش اونطري عاد كتبان. شوف معايا فوالا. حاجه اخرى غادا غنقولها قبل ما نكمل من هاد ليكزارسيس، ترتيب. بعض الاحيان لاحظوا معايا الترتيب، دخل كونترول الاولى من بعد اكزارسيس 1 اكزارسيس 2 اكزارسيس 3. انا ما بغيتش نتقيد بهذا الترتيب. علاش بالضبط هذا الترتيب؟ تو سامبلومون لانني بديت انا في لانيماسيون بديت كونترول ومن بعد درت الاكزارسيس 1 من بعد 2 من بعد 3. هذا علاش في لابيرسو او لا في لافيشاج بانوا بطريقه مرتبه على هذاك الشيء. دابا انا بغيت انني نغير الترتيب ديالو، بمعنى ناخذ اكزامبل. هذه كنقدروا مثلا الى عندي كور عندي درس، بعض الاحيان كتبغي التلميذ، انا واخا غنخرجوا على لوبجيكتيف ديال هاد الحصه ولكن فقط باش نوضح هاد النقطه، كيكون مثلا كديروا الدرس وكتبغي التلميذ هو يكتشف العنوان مثلا. اشنو كندير؟ كنظهر لي تيتر لي سو تيتر ومن بعد عاد نتناقش مع التلاميذ مثلا ديالي وهو كيعطيوني الكون تيتر مثلا وعاد كنظهروا. دابا حنا غنوريكم الطريقه كيفاش غادا ديروها. اشنو غندير؟ انا غادا غنسبق اكزارسيس لي زيكزارسيس مثلا اكزارسيس 1 2 3 ومن بعد عاد غادا ندير كونترول، عاد غيبان لي كونترول. غنشوفوا العمليه كيفاش غندير لها. باش غندير هاد العمليه خصني نستدعي واحد الاداه اللي سميتها اولا واحد البارتي هنا فولي انيماسيون. دونك هاد في فولي انيماسيون اذا لاحظتوا معايا هنا كاين عندي شكل ترتيب، عندي الاول الثاني الثالث الرابع. هاد الارقام راه محطوطينش هكاك بشكل عشوائي، وانما كيعطيك الدور ديال كل فورم اولا كل شكل انت كيبان والوقت اللي كيستغرقوا العمليات الظهور. لاحظوا معايا هنا كنعاود نكررها، الرمز ديال لاباريسيون اللي هو نجمه بشكل الاخضر. دونك انا عندي الشكل الاول هو هذا كونترول، وكتلاحظوا ان اون فوا كنكليكي عليه هنا كنلاحظ ان اللي ديجا سيليكسيوني. كنكليكي هنا لأن غادا نخليه هو اخر واحد غيظهر. دونك غنمشي لهذا نشوفوا النتيجه النهائيه. دائما قلنا في لابيرسو باش كنظهروا العمليه او النتيجه ديالي الانيماسيون كنضغطوا على لا توش اونطري اكزارسيس 1 2 3 كونترول. قلنا ان تكونوا فهمتوا هاد التمرين. دابا غندوزو لتمرين اخر اولا ايفي اون فاس. بالنسبه ليفي اون فاس ليكزارسيس اللي غنخدموا عليه هو هذا. غنوريكم النتيجه النهائيه
كيفاش ندير ليكزارسيس كيما غنصايبو. دونك عندي اكزارسيس ان سيستيم ديكسبلواتاسيون اي ان لوجيسيال دو الكلافيي لا توش اونتري هذا هو افي اون باس. اشنو وقع هنا؟ pardon. بالنسبه لي اون باس هي عمليات كنركزوا على واحد لوبجي، كنركزوا عليه، بمعنى انني الا بغيت التلميذ يعرف ان هاد لا ريبونس هي الجواب الصحيح او لا هاد لا ريبونس هي الجواب الخطا، اشنو درت هنا؟ خدمت واحد البرانسيب ان ليكزارس السؤال دونك ان سيستيم ديكسبلواتاسيون اي ان لوجيسيال دو الجواب الصحيح هو باس سيستيم لوجيسيال. الجواب الصحيح عليه هنا بينتو بلون اخضر. دونك الاطار او الشكل ملون، الاطار ديالي داخل ديال الاطار ديالي ولا عندي بلون اخضر. لي ريبونس فوس غيوليو الاطار ديالهم غيتغير الكولور او غيتغير اللون ديالهم اللون الاحمر. دونك هذا هو ليكزارسيس ديالنا، غنشوفوا الطريقه كيفاش غنخدموه. نفس العمليه انا حطيت ليكزارسيس خاوي ما فيه حتى انيماسيون. دونك كتبنا فقط وغدا نديرو اونصومبل، نديرو عمليات. لاحظ غنكليك على اونصومبل غيديني العكس، غيديني حاجه اخرى. اول حاجه قلنا كنركزوا عليها بيان سور كما قلنا في الاول كندير هاد ترانزيسيون وكنمشي كنمشي نديزاكتيفي هاد مانيوالمون، ومن بعد غنبدا كليكي على باس. نحاولوا مثلا باش ميكونش عندي نفس التمرين ابليكاسيون الاولى باز هي الثانيه وفاز هي الثالثه. دونك لا بون ريبونس هي باز. ابليكاسيون هاد النوع من التمارين كاين مثلا كتشوفوهم في التلفزيون باغ اكزومبل، او كتشوفوا دوك التمارين ديال اسئله واجوبه فاش كيختار المتباري الجواب الصحيح راه كيكون كيطلع عنده باللون الاحمر او كيطلع عنده بواحد اللون معين، ولا كان الجواب الصحيح راه كيتغير اللون ديالو. دونك نفس البرانسيب اللي اعتمد باش نطبق هاد النوع من ليكزارسيس. دونك غنشوفوا العمليه ديال التطبيق. غنديرو نسيليكسيوني على ابليكاسيون انيماسيون وغنمشيو غناخدو هادي اون باس شوا لينجمون اورانج برتقاليه اللي خدمت بها انا هو هذا كولور دو رومبليساج، ولكن على حساب نتوما التمرين اللي بغيتو، على حساب الخاصيه ديال التمرين. مثلا الا بغيت ان هذيك لا ريبونس جوست باغ اكزومبل غناخدها ديالي لا ريبونس جوست بغيتها تبان للتلاميذ واضحه في واحد زوم عليها، ندير روتاسيون باغ اكزومبل تبان ان هذا هو الجواب صحيح. او لا نقدر ندير نفس الشكل او نفس الشيء اللي درناه في ليكزارسيس اللي عندي هنا. شنو غندير؟ هنا ابليكاسيون هي جواب خطا، غنمشي لانيماسيون غنكليكي على كولور دو رومبليساج. دابا غيبقى لي نحدد لا كولور، غنجي لهنا اوبسيون دو في يمكن لي نختار اي كولور بغيت، ماشي بالضروره نتقيد انا بالاحمر اولا بالخضر، اي كولور بغيت كل واحد لا كولور اللي غيختار. وبيان سور نتوما غتقولوا التلاميذ ديالكم غتقول لي ان الا ظهر لك اللون مثلا الاحمر اشنو كيعني، ولا ظهر لك اللون الاخضر اشنو كيعني الى اخره. حنا غنبقاو غندير مثلا باش يكون عندي جوج تمارين
مختلفين غندير اللون الازرق. اذا ازرق هذا خطا. نفس العمليه غنديرها على كاز بما انه الجواب هو خطا. نفس الشيء شنو قلنا؟ كنمشي انيماسيون couleur de remplissage option d'effet غنختار اللون الازرق. هنا هذا نظن انه هو هذا. طيب دابا غنشوفوا اللون اللي غنطبقوه على لا بون ريبونس. غنمشي هنا نفس العمليه couleur de remplissage وغنختار اصفر مثلا. خليه اخضر. فوالا هذا نشوفوا النتيجه النهائيه. قلنا pour lancer او لا démarrer l'animation كناخذوا او لا كنضغطوا على لا توش اونتري. فوالا هذا صحيح. وبنفس الطريقه قلنا هذاك الترتيب ديال ليميناسيون. الا بغيت مثلا يبان لي ابيرتو ديال الاولى من بعد غاز من بعد كاز راك نجيو لهنا فولي انيماسيون كنضغط على مثلا هذا بما ان خليته هو الاخر يكفي فقط نمشي لهذا الفلاش اللي عندي هنا. لاحظوا معايا النتيجه هذا كيفاش كتصبح. غيبان لي لا ريبونس ديال ابليكاسيون. الا قال التلميذ ان الجواب الصحيح هو ابليكاسيون غنعرف ان الجواب خطا. من بعد غاز نعرف ان الجواب صحيح. ما فيها باس ان نتاكدوا من كاز تشوفوا فعلا واش دارت لانيماسيون. فوالا هذا بالنسبه ليفي. هذا بالنسبه ليفي اون فاس. دابا غنشوفوا troisième effet l'animation اللي هو l'effet disparition. effet disparition كما واضح في الاسم غنشوفوا طريقه اختفاء. دابا شفنا ظهور واحد الجزء معين او لا شكل معين غنشوفوا الطريقه ديال الخروج ديالو او الاختفاء ديالو كيفاش غادي يختفي من ليكرون. غنديرو ديمونستراسيون ديالنا اكزرسيس اللي ديجا واجد. عندي هنا اكزرسيس تروفي لانتري. لانتري عندنا هو الكلافي. هذا علاش درت ليفي ديال ديسباريسيون عليه طبقتها عليه. دونك اختفى. نشوفوا الطريقه كيفاش غنصيبوا هذا الشكل. فوالا دونك غنطبقها على هنا هاد ليكزرسيس. دونك لانتري الى شفت هنا ما غنحصل على اي نتيجه. عكس غادا نخرجوا لديابوزيتيف اخر. باش غنطبقوا هاد العمليه الكلافيي قلنا هو لانتري. الى افترضنا مثلا ماشي بالضروره انني نديرو الجواب الصحيح غنطبقها انا على لانتريمونت مثلا. نبقى على لانتريمونت. والعمليه ديال الانسيرسيون ديال ليماج بيان سور هي نفس العمليه اللي درناها في الاول باش جبنا هذاك لو سامبول. كنمشي الانسيرسيون وكنمشي الايماج. دونك باغ اكزومبل غادا نجي لهنا وغندير ديسباريسيون. غنطبق ليفي ديسباريسيون على لامبريمونت. دونك غنمشي لهنا كليكي على انيماسيون. هيا عندي هنا شوف ديمونستراسيون كيفاش. une fois كنكليكي على اونتري كتفتح. فوالا دونك هذا بالنسبه للديسباريسيون. دابا غنشوفوا حاجه اخرى. بعض الاحيان كيوقع انني كنجمع لي دو انيماسيون كيما هنا لاباريسيون ديسباريسيون نجمعهم بجوج. شوفوا معايا ليكزارسيس باش تفهموا احسن.
تما نشرحوها هكاك بشكل نظري. دونك نابوي او نضغط على لاتوش اونتري، المره الاولى. دابا نفس الشيء غنعاود نضغط على لاتوش اونتري. هي عمليه اظهار. هنا بان عندي فوق ان الجواب خطا. المره الثانيه فاش ضغطت عليها شنو وقع؟ هذيك فوق مشات. عمليه اظهار واختفاء واحد شكل معين. خدمنا هنا لاباريسيون و ديسباريسيون. نفس الشيء بالنسبه للباز. فغي غنعاود نضغطو على اونتري ولا تمشي كاس. دابا غنشوفوا طريقه انجاز هذا النوع من التمارين. الاكزرسيس عندي هو هذا، وغنشوفوا كيفاش غندير نطبق هاد لانيماسيون. التطبيق غيكون على فوق مثلا نفس العمليه. كنسيليكسيوني كليكي على فوق انيماسيون، نمشي نختار واحد ليفي داباريسيون وغنكليكي على الفون. الله يخليكم ديزاكتيفيو لي ميكرو. الله يجزيكم بالخير. عدم تفعيل الميكروفون. الله يجزيكم بالخير. استاذ اللي مديزاكتيفي الميكرو. سلوى هذاك الشيء اللي غندير. هادو ما يكون الاستاذ ربما ما انتبهش. شكرا. فوالا دونك نكملو. درنا لانيماسيون او ليفي اباريسيون. دابا غنشوفو كيفاش نفس الشكل. لاحظوا معايا نفس الشكل غندير ليه واحد دو زيفي. غندير لاباريسيون ديسباريسيون. فين غنمشيو دابا؟ غنمشيو للاوبسيون. غتقولي علاش ما غنمشيش لهنا؟ الا مشيتي لهنا وعاودتي اختاريتي، دونك حنا ديجا اختارينا ليفي اباريسيون. الا عاودتي مشيتي لنفس المكان واختاريتي ليفي ديسباريسيون، شنو غيوقع؟ ليفي الاخر غيغومبلاسي ليفي الاول. ما غاديش يبقاو عندك بجوج في دقه واحده. دونك هذا علاش شنو كندير؟ كنمشي ناخذ ليفي الاول اللي هو ليفي اباريسيون، ومن بعد كنمشي لهذا المكان اجوتي اون انيماسيون وكنختار ليفي ديسباريسيون. مثلا غناخذ هذا. غادي نشوفوا النتيجه. شوفوا النتيجه كيفاش. لاحظوا معايا كليكي على لاتوش اونتري، هاي اظهار المره الاولى. المره الثانيه اختفي. وممكن لكم بيان سور تطبقوها على فغي وتطبقوها على فوق بنفس الطريقه، ما كاينش شي تغيير. دابا غندوزو للموفمون. بالنسبه للموفمون او لا افي موفمون، غادا ناخذو ليكزارسيس اللي عندي هنا. دونك غادا باش تشوفوا الريزولتا ديال الاولى. دونك كناخذ لاتوش اونتري كليكي ولا كنضغط على اونتري. دونك عندي ديبلاسي شاك ايماج دوفون لو نون كوريسبوند. اش بغيت انا ان الكلافيي ليماج ديال الكلافيي تحط قدام ليماج ديال الاسم ديال الكلافيي، لو نون كلافيي. ليماج ديال لامبريمونت قدام لو نون امبريمونت اكسيتيرا. لا توش اونتري نضغط فوالا كلافيي. هيا الصوره ديالو جات حدانا امبريمونت ايكون. فوالا دونك هذا هو ليفي انيماسيون. غادا نشوفو كيفاش غنصيبو. نتابعوا معايا مزيان. غناخدو عندي امبريمونت
غندير واحد تراجي اولا غندير واحد الموفمون بحيث انها غتخاصي واحد الشومان من الصوره من المكان ديالها لامبريمون. لو نو امبريمون غنجي لهنا كليكي على لامبريمون انيماسيون غنمشيو نهبطو ها هي انيماسيون باردون موفمون وغنمشي للشومان بيرسوناليزي حيت انا بغيت ندير واحد الشومان من عندي انا اللي غنطراسي. نقدر ندير فورم مثلا اولا غنديرو بوكل باغ اكزومبل. شوفوا معايا شوف كيفاش غيدير. لا انا ما بغيتش هذا اولا ندير فورم. انا بغيت واحد انا اللي غنطراسي ليه الشومان ديالي. شنو غندير هنا؟ غنسيليكسيوني بيان سور لامبريمونط ديالي لي مارش وغنمشي للشومان بيرسوناليزي. فهمتي؟ اول حاجه غندير سيفلي غنمسح هاد لي موفمون فات فوالا سيليكسيوني غنمشيو للشومان بيرسوناليزي فوالا كليكي على لامبريمون وغنتراسي انا تراجيكي فوالا غنوصل حتى لهنا غنكليكي دو فوا افيك لو بوطون غوش دو لا سوري جوج مرات. نفس الشيء بالنسبه للكلافيي ونفس الشيء بالنسبه دونك غادا نديرها معكم مثلا في الكلافيي وغادا تتبعوا نفس الطريقه. ناخذوا المونيتور على ليكرون نفس الطريقه. قلنا غنكليكي غنمشي للشومان بيرسوناليزي فوالا كليكي دو فوا. دونك هذا هو l'animation mouvement. effet mouvement. غيبقى لي شيء اخير كتلاحظوا معايا ان من الاول فاش بوغ لونسي بوغ ديماري بوغ ديكلونشي هاد لي l'animation اللي كندير سوا l'aperçon او لا disparition او لا en passe او لا لو موفمون. اشنو كندير؟ كنعتمد على لاتوش اونطري الكلافيي. دابا باش يكون عندي اكزرسيس اللي هو محطوط بطريقه جيده متحكم لان الكلافيي الا لاحظتوا معايا واخا اوقات ما كي باش نديروا هذيك المصداقيه ديال الاكزرسيس باش يبان لك على اكزرسيس. بمعنى تابعوا معايا هنا عندي اكزرسيس هنا غنعطيكم النتيجه غتشوفوا من بعد غنبقى exercice عندنا exercice Excel est un logiciel 2 logiciel 2 base application CAS. هاد النوع من ليزيكزارسيس اشنو خدمت فيه انا؟ خدمت فيه اذا عقلتوا معايا خدمنا فيه الافي اون باس اللي هي باش الاطار كيولي عندي بلون مختلف اما الاحمر او الخضر فديبون على حساب واش صحيح او لا خطا. فاش كنلونسي انا اولا نديباري هاد العمليه كنركز على لاتوش اونطري. دابا بغيت ان التلميذ نحط قدامه هاد ليكزارسيس وهو غيجاوب بشكل غيجاوب فقط بمعنى انه غيبان لي فقط الجواب اللي عطاه هو ماشي غادا ندير اونطري وغادا نبقى بالترتيب اللي درتو انا في لانيماسيون اولا في انتاج هاد لانيماسيون. دو معايا مزيان. مثلا انا التلميذ غادا نحط قدام هاد ليكزارسيس غنقول اكسل ايت ان لوجيسيال دو كاز. اشنو غندير؟ عندي لا سوري ما غنخدمش بالكلافيي دابا عندي لا سوري وغنحاول كليكي على كاز انا عرفت ان الجواب خطا.
باس. جواب خطأ. الجواب الصحيح أن الإكسل لوجيسيال دابليكاسيون عكس السيستم ديكسبلوطاسيون اللي هو لوجيسيال دو. غتقولي علاش ما نديروهاش من الأول، علاش ما درناهاش من الأول؟ نرجع معاك ليكزارسيس اللي درناه في الأول اللي هو هذا. ليكزارسيس ديالنا هو هذا. انا غندير ليكزارسيس اللي درناه مجموعين باش غنكليكي على مثلا ان سيستم ديكسبلوطاسيون ايتا لوجيسيال، غيقول لي الجواب الصحيح هو ابليكاسيون. انا وركت على ابليكاسيون، اشنو وقع؟ والو. علاش؟ لان هنا مبرمجه ان بوغ ديكلونشي، ركزوا معايا على هذه الكلمه، بوغ ديكلونشي لانيماسيون اللي درت خصني غنديرها شنو قلنا؟ غنديرها بلا سوري، باردون غنديرها بلا توش اونطري ديال الكلافي. دابا شنو غندير هنا؟ غندير نخدم ديكلونشمون ولكن بهاد المره بلا سوري. نرجع ليكزارسيس اللي وريتكم دابا. Excel est un logiciel de. Excel est un logiciel de base. لاحظوا معايا هنا الاول في ليكزارسيس الاول درنا الديكلونشمون او الديماراج او الانطلاقه ديال هاد لانيماسيون. انت غتبان لي هاد لانيماسيون الوقت اللي غادا نضغط على لاطوش اونطري. دابا انا قلت ليه لا، الوقت اللي غنضغطو على لا ريبونس ميم، لا ريبونس نفسو اللي غادي يجاوبني عليه التلميذ هو فين غادي يبان لي الريزولتا ديال لانيماسيون. غنشوفو اكزارسيس اخر او مثال اخر، ودائما شنو غندير؟ انا اعتمدت على نفس التمارين اللي درت معكم دابا. في الاول كنا نديرو الديكلونشمون اولا الانطلاقه ديال اظهار لانيماسيون، درناها بلا توش اونطري كلافي. دابا غنديرها بلا سوري. دونك ان سيستم ديكسبلوطاسيون اي ان لوجيسيال دابليكاسيون. لاحظوا معايا التلميذ غيقول لي تا لوجيسيال دابليكاسيون بلا سوري. هنا كنضغط على البوطون غوش دو لا سوري. واش الجواب صحيح؟ كنقول ليه لا فوق. غنعاود نكليكي باش نمشي للجواب. دونك هنا لاحظوا معايا ان لي زيكزارسيس ولات مفعله اكثر. غنشوف جواب اخر مثلا هو ريبونس هي باز. غنكليكي عليه فوالا. دونك غادي نشوفو دابا الطريقه المثلى اللي كنستعملو هاد النوع من التمارين. دونك انا عطيتكم امثله بجوج مقادين صغيرين، لان درنا هنا درت معكم هنا لانيماسيون او ليفي اون فاس. هنا درنا لاباريسيون ودرنا الديسباريسيون. هنا غنديرو هذاك الديكلونشمون. غنوريكم الطريقه كيفاش غنديكلونشي، غنديرو هاد العمليه ولكن غنديرها بالموفمون. شوفوا معايا هنا اشنو غنقول؟ ان التلميذ الوقت اللي غيكليكي لا سوري على لامبريمونت ديالي، هذاك هو الوقت اللي غادا تحرك لامبريمونت وتمشي لو نون ديالها. كيفاش غنديرو هاد العمليه؟ لاحظوا معايا توجور انيماسيون. هاد العمليه كتسمى اولا كنقولوا ليها فواحد البوب اللي سميتو انيماسيون افونسي. ها هي عندي ديكلونشوها وهي اللي عندها الرمز. لاحظوا الرمز ديالها هو هذا ديكلونشوها.
امتى غتنطلق هاد ليفي اللي درنا. دونك غنكليكي على لامبريمونت ديكلونشور سور كليك 2. شنو قلنا؟ هاد ليماج هاد الصوره خاصها الوقت اللي غنكليكي عليها خاصها تمشي عند امبريمونت. نفس العمليه غنديرها على الكلافي. لاحظ نسيليكسيوني ليماج déclencheur sur clic 2 وغنلقى هنا clavier écran déclencheur sur clic 2. شنو هذا؟ مونيتور. دونك هو مونيتور. شوفوا النتيجه، شوفوا واش فعلا حققنا هذاك الشيء اللي بغينا ولا لا. الوقت اللي غنلاحظوا هنا واش غنكليكي على ليماج؟ لا، غنكليكي على لو نون، لان درت واحد الرابط ما بين ليماج و لو نون ديالو. دابا غنقول ان الكلافيي هو ليماج بي او لا. لاحظوا كليكي على الكلافيي والكلافيي غيجي تحط في المكان ديالو. امبريمونت مونيتور فوالا. غنعاودها من جديد شوفوها مزيان. دونك مونيتور كلافيي. هنا ما كنتسناش انني نضغط على توش اونطري وهي غتعطيني على حساب الترتيب اللي درت انا في الكرياسيون ديال لانيماسيون او في الاحداث ديال لانيماسيون. لا، هنا غادا نكون غنحدد اكثر. كلافيي امبريمونت. هذا غيكون اخر اكزرسيس درنا، وبالتالي غنكونوا تكلمنا تقريبا على التمارين التفاعليه ككل، ووريتكم الطريقه كيفاش يمكن لكم تنجزوا تمارين تفاعليه باستعمال الباوربوينت بطريقه سهله ومبسطه. شكرا. شكرا أستاذة سلوى، نشكر الحضور الكريم ونضرب لكم موعدا جديد يوم غد إن شاء الله في ورشة جميلة مع الجميلة إلهام تحت عنوان كيفية الدعم الآني عبر مسطحات تيمز. وشكرا لكم. شكرا أستاذة. أنا متأكدة الورشة ديال غد ستجيب عن جميع تساؤلاتكم، خصوصا اللي كانت مطروحة في هذه الورشة.